ما نمسك حزن زقبوي ما نمسك أتنكرش خنت بالله خنت عم تايقرش كم دول له تفلت عزب البلد لما نمسك بخبر خد أتليدك أنستي سي خبر قال السيد تفلت عليك قال السيتي ترقم قال السيتي عواقن تتلص إحنا جرزانا جرزيا يقرأ كلاسينا دم بزنبع ينبع إننا نعت عواقن تتقون نير تايملك قال السيد بمخانكن يقعن زخنت في حمامة بقى أشخاصهم دك أنستي مخان بقى العلم قدوفو ما تقرأ مقراص قال مقراص وقال السيد حزان على قال على لاجين زا أما تكوس زعته دوره تمثل اللاجي ساعة اللايا ناي مرقمة مسكة نوع تاجين كورد اللاي صراحة نقوله أتو شرطة قبل مسوسلوا مستا عدي سام صوردت مرقمة تفلتايا ومانني تاي ولا تقول ذا شكاتي تدم ذا شكات تدم TDF ذي مجمرة TDF بعلو أو ذلوا سمعوا سلام نعبل لي نقع سلام ساقا حولني سلام لنا بتي سل العبيني متى سل العبيني بزي أبلني شيء أنا أتشكر يقولون تسمع له هذي هو تسمع لها صحف لي بتحدي يسمع له تقول يسمع له تقول صحف لي تسمع له ماشي وتعلم مثلك هيكون عنده يعني بار عن السيتي نودون كم يجيرو خمسين بقى كنا إذا أولع بدعم أنا مجمرة كم ساعة بزح نبع على الساعة لازم وراني بعدهم هذا لهم مجمرة بعد كاليتي مع الجهة خيط الخبر سبلاني أتشكر يقولون سجى يقولون أكادعون أنا تي زلوا بس بيرو أتتها حوابي أسبوع نورا بصراحة وسيلة نيرة مع آخر كلكم كأوكالي أخيرا كيدا الخيبة يا مسرع أخوها عبي حزينة نعيسي دمي أريعتني بيدا وتسعى مالت رديكا بوانتي ساس موريس هاي تتكامل موريس بعمي تنقورا نيلا أيام نقب زينا بوانتي مش لو أبزغنا إدكات السيركا ويجزع تقلل بوغي رأيان بوغي تتكام سمع الله يا مشو بدم يسمع عليك عسل أيوة بوغي تتكام نا بصراحة طعمي أيضا كمي منم نجر كأحد تفلت أنا لازم كذا تتكام زوال عمر دي عشرة من تفلت حاجة لا يتكام أنا تفلت يعني مسكتكو أنا منم نجر يفلت لازم وعيتفلتن بك أكو فيله جزيه كذا تكتا كمي خفت كمي يركا تو فيديو بناتي كفيدي أسبع الكال الرخيبية رئنا على شعو أو سي كمي يرنا حسيسنا بتعمين حسيسنا مالت بتنزل وراء على الهورن أفريقيا درماش على أجزاء زلوا حاجتنا تهيو الصخور أكلك المخبز ديو دليلا كان زلني كل نجار نجارات شعو أيثر إنا إلى زنبرا أيثر إنا لحد شكري ولي بك حاجزنا نجمر إلى نجمر أنا زعل تعمي سجن زلوا زعل المحد أحدا ترى استوى على اللي يقولي أنا لو عليك خد كلهم أنا زعل حتى إليا ما أن أزمة في حاجزني إذا حركة شكل زلوا أي حكومة سلفي حكومة سخط حكم إليا أنا كمزي سجن كل نجارات تعمي أنا يعني شو تعمي تسمع بك بصوت ناس من طيب أنا بناهي أبزوج هو تحسيد أي بناها من تاي كم يكون إله شو زحول من سلو خالد سو قالوا بدأي يبز على زعول عزيزة تفرق زين قال أولا من تاي خمس يخون أنا زي حقس هو إلى ريا أنا عليك كبيز من تاي قال يا خب خالد مقدسه سبعون نسبة حل نسبة اللي دور حريد كي دم كم تستقبل كبهال كمي دور حريد كان يسبر كوينو ما أولي تستقبل ميرا خوينا I don't know زيو ማለት أنا زي تتكون أنا زي قبل كوي الكاسي ساكن تزوج أحسننا أنا رأي فلت قوم لا تحرين غير تحجز
ነገር ጌራያ ግን ኮይኑ بعالقاليت زلوا تنكيرن حق جيرن تحدث صريحا دحريو متيازا سبورت بال انا وك حق زي ابناتي كزاو سيديلا داركم خوينو منم صاغبي ولود قاليت الشعو صاغبي ولود انا زول عزي اخت حق طلعت دليلا كان صبو كلنا زول عزي حق زي ابنات وستايك انا بس الا بخمس ودينا مالتي هيو أبغى أخيرا أبني وتشوسي كاتا أبليا كل يوم ساعة زغلو مستقبل شعوب أبغى زم مستعكبة أجمرها أبني حاجة سكجمر كلا أتريني على من نقدر كريدلني تريني وصل خريدلني أنا تعبني بك أنا حزين أي علاج أريد أن مستعكبة جد لمن تاي تخوين عاتقبتي لا وكلنا عندنا يقولنا زوال عم عسكري أتكلم عس يا توزود على عسيزو بينان بالنيرنا كان زخمة سعيو غنج أنا نقد أنكر كبي أنا يتصبحون لذي بتعمل حزني منالات مشان سوق يكون عندنا تراي مزراب هو مالت عمل حوي أول كور حونا تجارة لا يجينا خواتهم حاد اللي خاونا اللي خد كم تجارة لا يش زنا جرز كم يسمع كمالت أنا اللي بعلي ولا يقادل يستسمع نسمع تعترني مالذا قال سيتي حاد نجر بوز حينت يا تبدل زلا بتعامي كاول علتو على ستو أكلات تقول لتو سب كلا قص الله نعليا اللي بعد زياتن كلا قص الله نعليا بشما جنزب لمينا نقول أين مكين مالتي بو يا حزينة بيسيرنا تجارة ليسي بحكي قبوا ديو أكل كل تيو قرأ تقريص أنا قرأ تقريص نار دم ناوس النار عسي لعلتي أكل قرأ ديو ورقة عبي خينو بركة TDF زديو إدوم زديو إدكم لأخذكم سي بحكي الله خسر للعين إدكم زبكة لعلم عن ورقة ما كان ورقة ما يفرما بفلم إذا عم تقرأ تعاني تقرأ جادلتنا بقبون للسرح وش تعون للسرح توم من الوقت تحل يومون جورا لك جورا الكانديو أنا كيف أدل لهم عدي ساعة كدي ساعة تقرن بسا كاو تقرن بسا خي كاري دلل تخمز اللوكيو كاو تقرن بسا تحزب سكاب هندي سكاب أمريكا يتجارو كله دولار كاب حدا تجارة ليس 15 تويلس 10 دولار يبلع دلل لا يبلع كنا ترجم لكم هنا دوغاترنا أول مس دوغاتر إحنا نفلتنا أولو أكيدا نفلتنا أولو أو تقرن بس دوغاتر نيونا تعياتنا أولو كبدي سبات حزم إسكاب أيربورتي إسكاب هندي إسكاب أمريكا دلل تتذرجهم بشونكم كشكوتها نأخذكم صبغ رزي تاتقرأيكم بولك سبات يخونكم تجادلكم لخو بولك سبات يخونكم تجادل إذا كان هذا تجادلين لعليكم واجز خاف لنا جريد لعلي أكلا ريئن إقرأ تقوريس بسرست إقلا إقرأ مقراطس أخولي بك لاود اللي بحالنا قريب هو زي أواجه مقالة إقرأ زي زلات أصل رئاسي كان يقبع زي زلات طلعلو أخولي من ورقة هيدلي زخل عزياسي أنسي نفس خولي بالليل ودقية بالليل زخونا نقر كقبر دلي اندحري لاسي حقزو بسيلاس ما نفسي زي كذا أقدفهم أصلي خمس اللو عدم بأفنج أما عقران زفسا جلسي أقدفهم زو واقع زغفلتو واقع أنا خفي لكم أتزم أنا أقول ما حتى لكم كمزي نحن أطبق أزمكم عقولنا أزفوكم نحن أفلس معكم بحس لهم نقول له أي البال ممكن أتهم حرحة نسأله أمم ترى حسب خمس ولا لا ناس وزعي يطيب كذا حدث بالحسي حديث أبو حد واحد قايا صبح تنقل أنا حنا نسأل كي جنزة جميلة ما دي كانت معي قلت أنا زلنا وصلي وش تسحي فلقاني رأيت فلقت رأيت فيك أنا وزلنا بس كانت ولا عارف الطيب أنا قوي لها يوصل بس قصي لون زوم بس قصي كان زيرو كله ناتي كان زيرو إلي ناتي قديفة صقيلة أبون بس قصي زلنا بنقوم التي ترديك تزي أحسن زي أواجه مخفالة الزلاتو أقولي أقرأكم بقيل يوم كل بس أقرأ حوالت له زي كل الناس قرر أيوه
نفس قدر إنفكشن زخم من تاي يوكل له أدري له يوكل إذا حتى زي تقولي إذا حكي قرآن بس خيري عايز قرآن إذا جل بقولكوا أخلاق جنا تلاقوا تلا عادات فيه زين كم كأكل إذا زين نشتي أديك جل أيوه إذا عينت تلا I don't know but أخذ عينت التحسن تكلم زي بينه نحسب كسل نحسب حمام نورا لا تتكف أجدوا إلى ذلك أنا أم عارف ثلاثة جزء ولا لا تتعمي أمورا لا تكيف مش لا محسوب افتكر دار عليه أنا بمع الخمسة مثلا أنا مور عليه تكيف أنا كاتي قل النجار اللي بكات خالص بتشاجع بتعمل تقولي بتعمل يا تقولي أنا متفرش يا تقولي أحسب أفتقص له إن كان أبز من نسب أبزقص له قيم أبزقصي كوينو حسب قوله I don't know نعم هيكون نسن أنا بك أنا هني كمين تني جورنا الابتكاري سلزي إذا سبزي يغريتها تحاتي تابتن